تتمشي بسرعة وبغيتي تهنى من المخالفات، غير ما تعولش، حيت زادوا نوع جديد من الرادارات، عبارة على رادار متنقل لاصق في السيارات التابعة لنارسا باش يزيدوا يراقبوا السرعة داخل وخارج المدينه، لان السرعة تتعتبر السبب الرئيسي في حوادث السير المميته. هذا الرادار بدا الاشتغال ديالو الاسبوع الفايت بمختلف عمالات واقاليم جهة فاس مكناس، وقريبا غادي يتعمم في المغرب كامل. الرادارات الجديدة غادي تلقاها اما في الطريق او على مستوى المقاطع الطرقيه الخطيره، وهذه التكنولوجيا غادي تزيد تقلص من عدد الضحايا على الطريق. خصائص هذا الجهاز هو رصد سرعة مخالفة السرعة القانونية، كذلك رصد أكثر من مركبة واحدة في آن واحد، رصد المركبات في اتجاهي السير. وبيناتنا ما نتسناوش الرادار باش نحترموا قانون السير اذا بغينا تنقص الحوادث والوفيات، لان القانون دار باش نحميو راسنا واللي معنا في الطريق. ودابا ما تنساوش تعطيونا رايكم في هذا الرادار الجديد.